لو الحكاية فيها إن فيتو. أكاديمية الشرطة المصرية التي تعد وبحق الأكبر والأعرف بالمنطقة في مجالات العلوم الشرطية والفكر الاستراتيجي الأمني، والتي نتشرف بأن تكون دائما في صدارة قبلة الكوادر الأمنية الأفريقية ليتلقوا علمهم وخبراتهم بها تعضيداً لأمن قاراتنا السمراء العظيمة. واليوم نحتفل بمرور 30 عاماً على الشراكة الأمنية المصرية الأفريقية، فقد أنشئ المركز الأفريقي لبحوث ودراسات منع الجريمة منذ عام 1986 بمركز بحوث الشرطة بالتنسيق مع وزارة الخارجية، بغية إتاحة فرصة التدريب وتنمية الكوادر الشرطية للدول الأفريقية، والذي لا زال يواصل مسيرته وعطائه لتحقيق مستهدفاته النبيلة. ويأتي احتفالنا اليوم كأحد الركائز الجوهرية لسياسة مصر الأمنية المعاصرة، والتي حققت العديد من الإنجازات في مجالات مواجهة الجريمة بكافة صورها وأشكالها، والإرهاب بأبعاده المدمرة ومؤامراته ودسائسه الأسيمة. ولقد أصبحت جهودنا شواهد صدق على عصرنا وعلامات مميزة لعهدنا، تأكيداً لمسيرة الأمن الجادة في خدمة الوطن. أمانة حماية شعوبنا ومقدراتنا ومستقبلنا، فعدونا واحد، وهو كل ما يهدد أمن واستقرار أوطاننا، سواء كان جنائياً أو إرهابياً. وفي هذه الآونة التي يواجه فيها زملائكم من رجال الشرطة المصرية بكل شجاعة تحديات بسامة، يقدمون أرواحهم بكل تفاني ثمناً غالياً من أجل حفظ أمن واستقرار حاضرهم ومستقبلهم. نجحوا في أداء رسالتهم فاستحقوا من وطنهم كل التقدير والاحترام، فتحية واجبة لشهداء الشرطة والقوات المسلحة الباسلة الذين نظروا على أنفسهم من أجل أن يحيا أبناء الوطن، فضربوا أروع الأمثلة للتضحية والفداء. ولن ينسى التاريخ في ذاكرته ما خاضته مؤسساتنا الأمنية ورجالها الشرفاء من معارك لمواجهة ظاهرة الإرهاب، وما كان لها من تداعيات على أمن الوطن واستقراره، ومواجهة كل المحاولات الدخيلة للإخلال بسماحة مجتمعاتنا والمساس بقيمها الأصيل. سوف تعودون خلال أيام إلى أوطانكم حماية لأمنها وصونا لاستقرارها، فلتبقى جسور التعاون ممتدة بيننا توثيقا لأواصر الصداقة الأفريقية. ولا يفتني أن أوجه في هذا المقام خالص الشكر لزملائنا المخلصين في وزارة الخارجية المصرية، وعلى رأسهم السيد الوزير سامح شكري، الذين دعموا هذا التعاون مع الدول الأفريقية الصديقة. كما أشيد كل العاملين بأكاديمية الشرطة المصرية على ما قدموه لهذه الدورات من أداء مخلص وعلم ينتفع به وتدريب جاد تستحق الثناء على جهودهم. إن هدفنا واحد ومسؤوليتنا مشتركة ننطلق فيها لإرساء ما عاهدنا شعوبنا عليه لتحقيق مناخ الأمن والاستقرار، ليحيا كل مواطن أفريقي آمناً في حياته مطمئناً على ماله وأولاده. ولتكن مصر في خاطركم ووجدانكم، وتذكروا دوماً أن وزارة الداخلية المصرية تسعد دائماً لتعطيل أواصر التعاون والتنسيق الفاعل معكم من أجل مسيرة أمنية مشتركة تعلي قيمة الأمن كحاجة أساسية تستلزمها
جهود التنمية الشاملة بأوطاننا. حفظ الله بلادنا من كل شر وسوء، وأدام الله عليها نعمة الأمن والأمان، إنه نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله. إلى دفع علاقات الشراكة مع دول القارة انطلاقا من وحدة المصير المشترك. السادة الوزراء، السيدات والسادة السفراء، الأشقاء المتدربين، سعت الوكالة المصرية للشراكة من أجل التنمية منذ نشأتها على وضع استراتيجية شاملة في نطاق اختصاصها لدفع علاقات التعاون والشراكة مع الدول الإفريقية، تقوم على 3 محاور أساسية. المحور الأول هو دعم جهود تحقيق التنمية من خلال أنشطة بناء القدرات في مختلف المجالات التنموية، سواء من خلال استضافة دورات تدريبية أو إيفاد الخبراء المصريين. المحور الثاني هو المساهمة الفعالة في تحقيق الأمن والاستقرار من خلال تنظيم دورات تدريبية للأشقاء الأفارقة في المجالات الأمنية والشرطية بالتعاون مع هيئة تدريب القوات المسلحة وأكاديمية الشرطة، انطلاقا من أن الأمن والتنمية هما وجهان لعملة واحدة. المحور الثالث هو التعريف بالفرص الاستثمارية المتاحة التي تزخر بها قارتنا وما تملكه من سوق ضخمة وإمكانيات واعدة وموارد بشرية، وتشجيع دور القطاع الخاص ودفع التجارة البينية بين دول القارة بما يحقق التكامل الاقتصادي، وهو ما تعمل الوكالة حاليا على تحقيقه بالتعاون مع عدد من الشركاء المحليين والإقليميين من خلال استضافة منتدى الاستثمار في أفريقيا المقرر عقده يومي 20 و 21 فبراير الحالي، والمنتظر عقده بشكل دوري. ويتناول هذا العام مجالات الطاقة والبنية الأساسية والدواء والصحة والمشروعات الصغيرة والمتوسطة والصناعات الغذائية وتكنولوجيا المعلومات.